مساء الخير خياتي، مرحبا بكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب. اليوم كما راكم تشوفوا كنت حابة نتقاسم معكم هذا الفيديو اللي يكون المحتوى تاعو خاص بلا ماشين لافي سامسونج 7 كيلوغرام. دوكا كنت حابة نتقاسم معكم طريقة اللي نتبعها ولا كيفاش تمشي هذا لا ماشين. كاين بزاف اللي عندهم هذا النوع. حبيت نوه نرد بالكم تاني ماشي برك لا ماشين سامسونج اللي مليحه، كاين دوطخ مارك، كاين ال جي، كاين بغوند، يعني دي مارك ما شاء الله ملاح. سامسونج تاني وحده من بيناتهم حاجه روعه، تخدم مليح كيما راكم تشوفوا. يعني كاين الوزن نتاعو الوزن اللي حبيتي، كاين اكثر من 7، كاين تحت 7 كيلوغرام. انا هنا لا ماشين لافي ترفد 7 كيلوغرام. بعد ما تبرونشي لا ماشين لافي تاعك، دوك نبداو نشوفوا لي توش هادو كيفاش نستعملوهم و واش ما عندهم كامل هادوك الخاصيات اللي فيها. يلا على بركه الله. نجو دوكا للاستعمال تاعها كيفاش نشعلوها. دوكا لا بروميير دي شوز ابري ما تبرونشيها واش حديري، راح تفرغي الليكيد تاعك في هذا الاطار. هذا الاطار تفرغي داخلو كيما راكم تشوفوا، تفرغوا داخلو لو ليكيد تاعكم اللي تستعمليه. جوست ابري واش راح تروحي ديري، هكا رايحه تروحي كيما راكم تشوفوا هنا مارش اغي. دونك هذه تشعليها، تشعل تبدا تاع كي تكمل طفيها. دونك اون فوا شعلتيها هذه هي. دونك تروحي واش حديري، تروحي تجي لهاد لو بوطون هنايا. هنا دوكا واش راح تروحي ديري، راح تروحي تبروغراميها، تشوفي لو بروغرام اللي تسحقيه. كيما راكو تشوفوا هنايا عندي انايا هاد لو بروغرام. كيما راكو تشوفوا هنايا عندي الى عندي حوايج تاع كوطون، دونك نخليها هنايا كوطون. الى عندي سينتيتيك كيما لي ريدو تاوعنا كامل بون نخدموهم هنايا. دونك نبدل لو بروغرام. الى كانت حاجه نخاف عليها خاصه كاين دوك، كاين دي فوا كيما كاين صوالح هكا نحبوا نغسلوهم ونخافوا عليهم يتغسلوا لنا. دونك حنا واش نديرو توجور، نديرو هذا لافاج ما. الى عندك كان بيبي واش حديري اوتوماتيكمون دونك تروحي لوبسيون هذه تاع بيبي كوطون، تخدمي له هنا حوايجو. نعاودو نكملو من الفوق. هنا الا كان عندك القش كان فريمون موسخ مليح، دونك ديري لانج تري سال. ابخي الا كنتي مزروبه واش حديري، الا كنتي مزروبه دونك تخيلي ديريكتومون اكسبريس، تقدري بالاكسبريس. ما عندكش الوقت تستناي حوايج اوليو ديري كوطون يدولك 2 زور، دونك تروحي ديريكتومون اكسبريس تخدميهم يدولك غير حوالي نصف ساعه 20 دقيقه وانتي حوايجك يكونوا واجدين. الى بون اون فوا حوايجك كملتيهم خلاص، عندنا هنايا دو زوبسيون هادو. الى حبيتي حوايجك يتعصروا مليح تكليكي على اسوراج يتعصروا لك. وإلا كنتي حابه تزيدي لهم تشليله ومن بعد يتعصروا دي هذه غانس اسا. دونك هادو هما لي زوبسيون اللي فيها. وكما كنتو تشوفوا معايا اشاك فوا نبدل اوبسيون يتبدل معايا الوقت. دونك شاك اوبسيون عندها الوقت اللي لازم لها. باغ اكزومبل اكسبريس قلت لكم عندكم 29 مينوت، لانج تري سال عندكم 2 زور، كوطون عندكم 2 زور تاني، سينتيتيك 91 دقيقة، لافاج مان 39 مينوت، بيبي كوطون 2 زور وهي رايحة. هذه هي. دوكا نجو لي زوبسيون اللي عندنا هنايا. كيما راكم تشوفوا هنا عندنا 3 بوطون. هذه هي. عندنا طومبيراتور درجة الحرارة اللي راكي حابة تستعمليها. دونك هي ديجا كي تشعليها تلقاي بلي شاك اوبسيون مبروغراميه. باغ اكزومبل هنا تاع بيبي كوطون تلقاو بلي درجه الحراره تاع 95، عدد الدورات العصير باش تعصرها لك عدد الدورات تاعها 1000. وهنايا تزيد لهم دير لهم تشليله اوليه. هذه هي. دوكا نتيا سي بوسيبل انو تلقاي بلي هادو ما يساعدوكش كيما راهم بروغرامين ديجا ما يساعدوكش. دونك نتيا واش حديري اوتوماتيكمون تبدلي
باغ اكزومبل حبيتي 30 تخليها في 30 40 60 95. ولا ما حبيتيش كامل ديريها في الخوا تخليها في هكا. هذه هي. ومن بعد نجو عدد الدورات تاع العصير. انا اسوغاج العصير واش عندك تاع 1000 دوره عصير مليح، عندك بدون عصر دونك راكي هنا راكي ما بدون كامل عصر راكي حتجي لهنا. حبيتيش تعصر كامل راكي هنا، حبيتي ل 400 راكي هنا، حبيتي 80 راكي هنا، وهي رايحه هنا في لي زوبسيون. هذه لوبسيون ديريها تكليكي هنايا واش حدير لك معناتها راكي رايحه تخليها تغسل لك دير لك تشليله اوليه. تزيدي تكليكي هنايا، حبيتي تكليكي هنايا دير لك واش حدير لك تزيد لك تشللهم لك كي تكمل كامل تزيد لهم تشليله. هنا الحوايج اللي موسخين بزاف دونك تبازي عليها. حبيتي ديرهم للزوج خدو يخرجوا للزوج، حبيتي هاد لي دو تشللهم لك و ميم طون تبازي على الحوايج الموسخين. حبيتي ديرهم تشليله الاخرى كامل، حبيتي ديرهم كامل. بقات هاد لوبسيون قادر بزاف اللي هما رايحين يسقسوني عليها. هاد لوبسيون يديروها الا عندك ان بيبي صغير. اون فوا عندك ان بيبي صغير وتعرف كيما تعرفوا لي بيبي يشوفوا ضواوي كامل مشعولين دونك ياتيريوهم هاد الشيء. واش حديروا راكم رايحين تكليكيو على لي دو بوطون هادو قبل ما تبدا تمشي، ولا ميم سي بدات تمشي معليش. واش حديروا راكم رايحين تكليكو بزوج صباطيكم على فوا. شوفوا معايا مومون تتشعل. كي تتشعل هذه توشي نيمبورط كال بوطون تشوفوا بلي ماهوش يبدل في لوبسيون. دونك حتى البيبي تاعك الا جا لهنا بدا يلعب بها واش حيصرى؟ ما يصرى والو، ما يبدل لك البروغرام تاعك ما والو، يبقى هو. فوالا الا كنتو حابين تنحوها لا ميم شوز تاني تكليكو عليها من بون مومون عاد تروح. دوكا شوفوا بدلوا لو بروغرام كيما حبيتو. هذه هي. اون فوا خيرتو لو بروغرام اللي راكو حابينو وخيرتو تاني ميم لي زوبسيون اللي معاه، واش حديروا تكليكيو على هذه ديبار. كي تكليكيو عليها تبدا لا ماشين تاعكم تخدم، تغلق وتبدا تخدم في شغلها كيما يلزم الحال. على بالي قلت لكم يعني لا ماشين لافي سامسونج ما شاء الله تخدم تري بيان. واللي عندها نفس لا ماشين لافي راني وريت لها كامل الطرق اللي تتبعهم تبازي عليهم. وهذه كما قلت لكم صديقه المراه، يعني المراه ما تقدرش تستغنى عليها، تحب تخدم بها تساعدها مليح في شغلها وتخلي لها الوقت. وكاين هاد لو بوطون اللي ما هضرتش عليه، هذا كما كتشوفوا ديبار ديفيري. واش معناتها هنايا؟ معناتها هاد لو بوطون تكليكي عليه باغ اكزومبل ابري 3 مينوت عندك تبدا 3 4 5 6 دونك تبروغراميها على قداه من وقت راح تبدا تخدم. باغ اكزومبل انا درتها في 6 دونك ابري 6 مينوت تبدا تخدم لا ماشين لافي تاعي. دونك هذه وقتاش نديروها جينيرالمون كي تخافي هكا بالك وانت راكي تعمري فيها، تخافي دي فوا نيزيتي نقولوا ما نخلوهاش ما نديماريوهاش باسكو سي بوسيبل نكونوا نسينا حاجه بالك ما لقيناهاش. دونك نديروا هذا ديبار ديفيري دونك ما تبداش بكري، ولا بالك كان عندك طريق دونك تبروغراميها الوقت اللي على حسب الوقت اللي رايحه تولي عليه وهي تبدا تخدم عليه. هذه هي لا ماشين لافي سامسونج كيما راكو تشوفوا فيها، يعني ما شاء الله اون ماشين لافي مليحه تساعد مليح المراه الخدامه وتنحي عليها بزاف من الضغوطات. نتمنى ان شاء الله كل وحده من السيدات تكسبها وتنحي الغبينه على روحها. دوكا نروحوا لحاجه اللي مهمه تاني واللي هي بزاف نساء يسقسوا يقولك واش ليكيد اللي تستعمليه باش يبقاو حوايجك ينقوا حوايج يتنقاو عفوا الحوايج الريحه ما شاء الله. بيرسونيلمون دوك نوريكم لو برودوي اللي نستعملو. بعد ما تكملي الغسيل تاع الحوايج تاعك اختي عمرك ولا تغلقي لا ماشين لافي تاعك، تغلقي الباب تاعها توجور خليه مفتوح باه تتهوى لك لداخل لا ماشين تاعك وميم طون ما دارلكش الريحه. هذه هي. و شاك فان سيمان واش ديري لها غسله
تخليها تغسل روحها، ديري لها الماء سخون وديري لها في العلبه تاعها، ديري لها الا عندك الخل ديري الخل، الا ما كانش الخل متوفر وكان عندك هذاك لو برودوي تاع الغسيل تاعها سبيسيال تقدري ديريه لها. تاني كي تعودي تمسحي فيها قبل ما نمسحوها ما نخلوهاش هكذاك توسخ لنا تراكموا فيها الوسخ. واش ديري نقي لها الطنبوق تاعها، خاصه هذا اسمو باسكو هذا تقدري تنحيه وتعاودي تخدمي وتنقيها من الداخل، تخلي كامل بتي شيفون كال داخل وتنقيها. هذه هي. وفيما يخص عدد اسمو الغسلات، ماشي توجور شاك جور تبروغراميها تخدم 2 فوا 3 فوا بار جور بزاف، سينو تعود تخسر لك، باسكو هذه كما تعرفوا هي حبيبه المراه، دونك تعاون كيما تعاونك انت تاني لازم تعطي لها الراحه تاعها. دونك ماشي اشاك فوا ديري الغسيل، تقدري تجمعي غسيل تجمعيه بروغرامي. باغ اكزومبل اليوم هذا نخدم الحوايج اللي عندهم لي كولور، الغد من داك ندير حاجه اللي فيها حاجه بيضاء، ولا لو جو دابخي نزيد ندير حاجات اللي فيهم حاجه كحله، وهي رايحه وشنو انت تبروغرامي على حسب العائله تاعك. فيما يخص لو برودوي اللي نستعملو هو لو شا بريميوم جيل، ما شاء الله فيه واحد الريحه والله هي البنات غير روعه. حتى الحوايج تاعك كي تنحيهم منها يعني تلقاي بلي الحوايج تاعك ميم ينشفوا ابخي تلقاي الريحه مازالها شاده فيهم روعه. حتى ميم تلقاي لا صال دو بان تاعك تتعطر بهذا الريحه روعه. ننصح به، يعني هو يدير شويه بالك غالي. وشنو نتيا كما قلت لكم انت تنظمي عمليه غسل الملابس تاعك، الطريقه اللي تستعملي بها لا ماشين لافي تاعك. دونك السومه تاعو يدير حوالي 95,000. هذه هي ومي يعني ماركه مليحه ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوه وردوا لي بالاخبار ان شاء الله في التعليقات. وفي الاخير ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامه، فيديو واحد اخر ان شاء الله وفكره جديده ان شاء الله. ولا عجبتكم لا فيديو ديروا جيم وابونيو، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو باش يستفادوا اللي عندهم لو ميم موديل تاع لا ماشين لافي. مع السلامه.